إلا كنتو كتعتقدوا أن كتاب شمس المعارف المحرم بالإجماع واللي كيتعتبر من الكبائر السبع أخطر كتاب على وجه الأرض فراكم غالطين. اليوم غادي نهضروا على أخطر كتاب على وجه الأرض، المحرم على العرب والنصارى واليهود وجميع الديانات السماوية. كتاب اللي ممنوع للجميع أنه يتعمق في البحث عليه، حيث كيحتوي على أمور ما تقدر تستوعبها ولغات وصور وطلاسيم لكائنات يقول الكتاب أنها للجن ومخلوقات عاشت قبل الجن ملايين السنين. كتاب غادي يترجم لعدة لغات وأي واحد حاول يترجمه كانت النهاية ديالو مأساوية. كتاب محرم علينا كمسلمين أننا نآمنوا أو نطبقوا أي حاجة فيه. كتاب أو مخطوط العزيف. ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس، تابعني في الانستغرام وكتب لي شي تعليق على شي موضوع بغيتوني نهضر عليه، وما تنساش تكملوا الفيديو حتى الاخر. غادي نبداو اولا بمؤلف الكتاب اللي هو عبد الله بن الحضرد أو عبدول ابن الحضرد أو عبد الله بن ظاهر الدين. ولد في صنعاء في عصر خلفاء بن أمية وتقريبا سنة 700 ميلادية. غريب في الأمر أن اسم حضرد غير موجود بين الأسامي العربية، لا القديمة ولا الجديدة، حتى إن كلمة حضرد لا معنى لها أساسا. والبعض يعطي تفسير بأنه لربما اسمه يشتق من الحضرمي أو الحضرموتي أو حضرموت من اليمن. وفي روايات تقول أنه اسم سماه الجن به، وهو بالأصل شاعر، وكان شاعرا مشهورا في وقته، وأهل اليمن الشرفاء كانوا يفتخرون به وكيتعتبر من فحول الشعر في ذاك الوقت. إلا أن الحضرد كان طامع في شهرة أكبر وقرر أنه يدخل عالم الجن والشعوذة والسحر، وبغى يعرف فين كيعيشوا الجنون، وبغى يعرف على الكائنات اللي عاشت قبل الجن، وبغى يعرف شنو كان واقع قبل ما تكون البشرية. هادشي كامل غادي يؤدي به وغادي يؤدي بأي واحد حاول يدخل لهذا العالم إلى نهاية مأساوية، وغادي نخليو نهاية الحضرد في آخر الفيديو. فاش قرر الحضرد أنه يدخل عالم الجن كان كيعتقد أن الجن كيعيش في الصحراء، وبذلك قرر أنه يمشي يعيش في الصحراء. وفعلا عاش الحضرد أكثر من 10 سنوات بمفرده في الصحراء، وكانت هذه الصحراء هي صحراء الربع الخالي، أكبر صحراء رملية مطلة بالعالم، ومتصلة بأربع دول اللي هي السعودية، اليمن، الإمارات وعمان. أثناء التواجد ديالو في الصحراء كما قلنا اللي غادي يبقى فيها أكثر من 10 سنوات، غادي يألف الحضرد كتاب العزيف، أكثر كتب السحر غموضا في تاريخ البشرية. وكيقول الحضرد في الكتاب ديالو طيلة المدة اللي قضاها في الصحراء أنه اطلق مخلوقات غريبة من الجن والعفاريت، واللي رسمها بشكل دقيق في الكتاب ديالو. غادي يهضر لنا الحضرد أيضا على الحضارات القديمة التي سكنت الأرض قبل آلاف السنين، التعاليم السحرية والسرية اللي انتقلت للإنسان من خلال مخلوقات كتعيش خارج الأرض أو في عالم آخر. وكيقول أيضا أنه استطاع يتلاقى مع هذه المخلوقات وجها لوجه، وقدر يتصل معها عن طريق السحر الأسود. وجاء في الكتاب ديالو أن هذه المخلوقات قادرة تحول لصفة بشرية، وأنهم كانوا كيتزاوجوا مع الإنس وكينشروا الجنس ديالهم في الخفاء. وغادي يذكر لنا الحضرد أسماء ملوك العالم السفلي والقوى ديالهم، وغادي يشرح بالتفصيل طرق استحضار هاد الملوك. وتقول أيضا أنه قدر يتعلم لغات الجن والمخلوقات القديمة اللي ما عرف حتى شي واحد في عصرنا الحالي شي حاجة عليها، وقدر أنه يتعلم السحر الأسود وتسخير ملوك الجن. والأغرب أنه قال في الكتاب ديالو أنه قدر يشوف مدينة آرم التي سكنها قوم عاد، والتي وصفت في كتاب الله عز وجل القرآن الكريم بأنه لم يخلق مثله البلاد، أي أنه لم يكن لها أي مثيل لعظمة هيئتها وهندستها. وجاء في الكتاب ديالو عدة طلاسيم وتعويذات لاستحضار ملوك العالم السفلي. كيحتوي الكتاب على 900 صفحة مقسمة إلى 7 أجزاء، وغادي يترجم لعدة لغات منها الإغريقية اللي غادي يترجمها ثيودور فيلاتاس، وغادي يسميه نيكرونوميكون، والمعنى ديالها كتاب أسماء الموتى. وفي الفترة اللي كانوا المسلمين يهاجروا للأندلس غادي يبان واحد الرهبان الاسم ديالو فيرمياس، وكان كيحتك بالعرب في الأندلس، وعرف بأن الكتاب كاين في مكتبة الفاتيكان وقدر يحصل عليه، وبذلك قرر أنه يترجمه اللاتينية، لأن النهاية ديالو غادي تكون مأساوية وهو الإعدام بسنة 1664. غادي يقدر واحد اليهودي الاسم ديالو يعقوب أليتزر الحصول على هذا الكتاب، وغادي يترجمه للعبرية، وغادي يسميه سفرها شريحة ذات اللي كتعني بالعربية كتاب بوابة المعرفة. من بعد غادي يترجم للغة الإنجليزية، وغادي يتسمى بالاسم الإغريقي اللي ذكرته سابقا نيكرونوميكون. وكما ذكرنا هي كلمة إغريقية
تعني كتاب الموتى. الحضرد كما قلنا سابقا أنه سماه بالعزيف، والعزيف كتعني عند العرب قديما هو صوت الجن والشياطين. المعنى الحرفي كلمة عزيف هي أصوات الحشرات التي تصدر ليلا. كيقول الحضرد في الكتاب ديالو أن مجموعة من الجن استطاعوا يتزوجوا مع مجموعة من الإنس وقدروا يولدوا عدة شياطين. فاش كبروا نشروا الفساد وسفكوا الدماء ونشروا جميع أنواع الدمار والخراب، حتى جا النهار اللي غادي تقضى عليهم كاملين، وهو الطوفان اللي غادي يمحيهم كاملين نهائيا على وجه الأرض. غادي يتم حظر الكتاب نهائيا من قبل البابا جورج التاسع سنة 1232، وتم الإحراق جميع النسخ، والآن كاين نسخة وحيدة في مكتبة الفاتيكان، وممنوع منعا كليا أي واحد يقترب منها إلا بتصريح خاص وسري للغاية. ما زال ليومنا هذا كتعتبر أخطر كتاب على وجه الأرض، أو كتاب نوكرومينيكون من أخطر كتب التاريخ على وجه الأرض بسبب الأمور اللي كيهضر عليها والأشياء اللي كيتضمنها، وكيتعتبر أيضا موضوع شك أو كتاب مشكوك فيه نظرا للأمور اللي هضر عليها والوصف ديالو للمخلوقات والكائنات اللي ما سبقش أن الإنسان شافها أو سمع عليها، وأيضا لغة ورموز مخيفة وغير مفهومة، ولا غادي تبقى لحد الآن لغز لكل المفسرين المهتمين بمثل هذه الكتب. واللي غادي يزيد الأمور غابة هي النهاية المرعبة والغامضة لمؤلف الكتاب، وكما قلت في بداية الفيديو أن النهاية دائما مأساوية للناس اللي حاولوا يتوغلوا في مثل هذه الأمور. كيقول المؤرخ العربي شمس الدين بن الخلقان مؤلف كتاب وفيات الأعيان وأنباء الزمان، ذكر في الكتاب ديالو أن الحضرد كانت نهايته غريبة بحال كتابه، وقال أن النهاية كانت عبارة عن قتال مع مخلوق غريب ضخم الجثة مرعب الخلقة التهم الحضرد في واضح النهار أمام الناس. وذكر في الكتاب ديالو أن الناس اللي شافوا هذا القتال مباشرة ما قدروش أنهم يرمشوا حتى عينيهم ولا يحركوا ساكنا الهول المنظر، حيث بحال هذا المنظر ما يقدر يجيك حتى في الخيال ديالك أو الأحلام، ولا تقرأ عليه حتى في الرواية الخيالية. وتسالى القتال باختفاء المخلوق الغريب بحال إلا ما كان والو من داك الشيء. في رواية أخرى باللي لقاو الحضرد في واحد الحفرة عميقة وأثار، ولكن داك الأثر ماشي أيادي بشرية، لقاو في واحد الحفرة عميقة مخنوق، وآثار الخنق اللي كانت في عنقه ما كانتش بشرية. وكيبقى لغز موت عبد الله بن الحضرد لغزا محيرا لا يعلمه إلا الله، وكانت سنة وفاته 739 ميلادية. وفي الأخير غادي نقول أن ما جاء في هذا الكتاب ما يمكنش نجزمه بأنه حقيقي أو العكس، ويمكن أن الكاتب كان كيتخيل بسبب المدة اللي قضاها في الصحراء والانعزال ديالو في الظلام والخلوة، وكاين احتمال بأن دماغه اخترع تلك المخلوقات بسبب حبه لاكتشاف العوامل الخفية والجنون ديالو بالشهرة باش يرجع للقوم ديالو بكتاب يخليه مشهور. خلاصة القول، أنا شخصيا كان آمن بأن الإنسان ما يمكن ليش نهائيا أنه يشوف الصفة الحقيقية للجن. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون